السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة ناعمة. وصفة اليوم إن شاء الله غنعطيكم عصير الحامض والنعناع اللي كيجي رائع وكيتقدم مع المناضة سبرايت أو أي نوع اللي كيشبه ليها. فرائع رائع اللي هو عصير المخيطو المعروف اللي منعش بزاف في الصيف. أكثر الناس كيديروه في الصيف وكيتقدم مع الثلج. رائع رائع رائع، أنا أكيد إن شاء الله غينال الإعجاب ديالكم. ما تردوش تجربوه. الصراحة داك المذاق ديال النعناع والحامض وكنزيدوا عليه داك شوية يعني ممكن ديروا الماء بالغاز يكون فيه يعني الغاز. ولا ديروا فيه يعني المناضة، واختاروا نتوما المناضة اللي عندها الثمن مثلا رخيص بزاف. كنظن في المغرب كاينه شي مناضة سميتها توبس واقيلا رخيصة على مثلا سبرايت او سيفن. كيجي رائع ومنعش بزاف. الا بغيتو تعرفوا الطريقه والمقادير هذه راه دابا كنوصل المغرب، راه شفتوا الكيسان نقصوا كل واحد يهز كاسو. اللي باقي ما حاضرش فكيجي لذيذ بزاف. ندوزو للطريقه والمقادير ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا عندي هنايا واحد القرعه ديال السيفن اب. كما قلت لكم ممكن ديروا المناضه الرخيصه. عندي جوج حامضات صفرين، عندي حامضه خضراء، وعندي اوراق النعناع اللي بطبيعه الحال كلشي غسلته مزيان، وعندي الثلج. التلج انا كنشري هكذا من المغازا واحد الساشيه كبيره وفيها التلج قطع. كاين التلج اللي شويه هذوك القطع ديالو كبار، وهاد القطع خاصين بالعصير هادو بحال كنقولوا حنا مهرس. صافي كنعصر هذوك جوج حامضات. هاد العصير تقدميه في المناسبات وفي الافراح ديالك، ممكن تقدميه. الا ما بغيتيش كاع تضيفي عليه هاد الليموناده بلا ما تضيفي عليها. الا كان عندك غير الماء ديال اللي فيه الغاز، كنقولوا الغاز، ما عرفتش غادي نقول ليه. المهم الا كان عندك غير داك الماء كتضيفي داك الماء. كنعصروا الحامض. اللي ما لقاتش الحامض خضر فماشي مشكل، النعناع غيعطينا داك اللون اخضر، ولكن انا كنطحن شويه ديال الحامض خضر، كنطحنه بالقشره ديالو. يعني في الكاس تاع العصير مع هاد العصير ديال جوج ليمونات او حامضات. كما كتشوفوا راه العصير ماشي بزاف، شفتوا الكميه؟ غيكون شي 4 كاس صغير غنديروا في الكاس العصير باش ما يجيكمش عاوتاني حامض بزاف. غادي ندير اوراق النعناع. المهم غنهز النعناع، ديري راه كيجي منعش منعسي، ديري اللي بغيتي، ما تكثريش ثاني بزاف اكثر من القياس. غناخذ هذيك الحامضه الخضراء، راه كلشي غسلته مزيان، ضروري داكشي يتغسل مزيان. يعني تفركيه بيدك مزيان. انا درت حيت عندي في الروبيني الماء سخون، درت الماء سخون والحامض فركته مزيان. نص حامضه ها هي غنقطعها. غادي نرميها. ملي كيكون عندي العصير كتير فكندير حامضه جوج، يعني ملي كنكون الضياف ولا هذا ولا شي مناسبه كندير كميه كبيره. انا غنزيد النعناع يعني حيت النعناع كيعطي واحد النسمه زوينه، والاخر غنخليه للتزيين. غادي ناخذ دابا الثلج، غادي نضيف الثلج. مثلا اللي ما عندهاش الثلج غتخلي حتى الاخر وزيني بيه، ولكن ديري الماء يكون بارد مزيان. يعني هاد العصير ما تيجيش فيه غير، راه ضروري يكون فيه الماء. حنا كنديروا الثلج هو في بلاصه الماء، وراه مازال غنزيد واحد شويه الماء اللي غادي باش هذاك الثلج ما يبقاش ليا هكذاك في الكاس. وكما كنصحكم دائما وكنستعملوا السكر ما عرفتش ذكرته في الاول ولا لا، عفوا. كما كنصحكم انا راه عندي الكاس تاع العصير ديال الزاج وماركه مزيانه. يعني انت خليت شويه داك الثلج حتى شويه يرطب وعاد طحنيه. صافي انا شفتوا هذاك الماء اللي في داك الاناء راني درتو كامل، يعني راه غادي نطحن. ودابا ملي غادي نبدا ان شاء الله، حيت شفتوه مع الثلج باقي تطحن كيبان بحال مجمد، بحال يعني بحال الثلج، غير هو الثلج مطحون. غادي نبقى هكذاك نحرك بالملعقه باش يهبط ليا. ملي غنشوفو باقي بحال مثلج مجموع هو راه مطحون، غنزيد عليه زدت عليه داك الماء اللي بقى ليا وكنبقى هكذا نحكو بالملعقه. راه كنصايبتو يعني وجدتو. ومني كنضيف عليه مثلا هاد المناضه ديال اللي فيها الغاز او الماء اللي كيكون بالغاز، الغاز انا كنقول، المهم الغاز. المشروبات الغازيه هي هذيك. ف كنخلي حتى لاخر لحظه. دابا انا غنقطع الحامض اللي غادي، وغنجيب الكيسان كندريسيهم وكندير يعني حتى ملي كيكونوا جاي عندي الضياف او لا عندي شي مناسبه كندير الطريقه، كنوجد كلشي. دابا غادي ندير كل كاس فيه جوج طريفات الحامض. حنا 5، ولدي صغير هاد الوقت كيكون ناعس لان باقي صغير ما كيصومش. كندير جوج قطع في كل كاس، وغندير جوريقات ديال النعناع في كل كاس. نحاولوا نحلهم شويه باش
باش يجيو باينين، لان انا ملي كنت غسلتهم ملي قطعتهم غسلتهم درتهم مزيان بين يديا وحكيتهم مزيان غير باش نقيهم مزيان وصافي. صافي كنوجدهم كنديرهم في البلاطو ديالهم اللي غنقدمهم فيه كما كتشوفوا، وكناخذ هذاك يعني داك الخليط ديال داك الحامض والثلج ها نتوما كتشوفوا. راه هو ولا ما يعني ماشي بقى ثلج. كندير الكيسان تقريبا نص ديال الكاس او اكثر اللي بغيتي. شوفي نتيا اللي بغيتي ممكن تزيدي الماء الا بغيتي تزيدي الماء. كان عندك الاشخاص اكثر ممكن ديريه. انا رشوني درت كميه ديال الحامض قليله جاني هو هذاك. صافي دابا غنحطهم في الصينيه ديالهم غنكمل هاد العصير كلشي اللي عصرت كنخلي حتى نبغي نقدمو عاد كنضيف عليه داك يعني ديك المناضه او الماء اللي فيه داك الغاز. صافي هما غنعملهم في البلاطو ديالهم باش نقدمهم. كنعمل هاد حنا كنقولوا مريتشيس لاباي حتى هكذا ملي يكونوا عندك الضياف تستعملي هكذا بقاي تشريو هاد لاباي هكا يكونوا عندكم وتبقاو ديروهم هكذا في الكيسان بحال هكذا تقدموهم كيجي العصير زوين. دابا راه المغرب دابا هاد الساعه يلاه قال الله اكبر وانا بديت كنعمرهم يعني الطابله كانت موجوده وكل شيء. صافي كنعمرو هكذا نزيدو نضيفو عليهم قطع ديال الثلج خصوصا لو وجدتوه بكري ما غيبقاش بارد. وخصوصا في الصيف ملي تكون الحراره وانا عارفه دابا في المغرب كاينه الحراره بزاف. عملوا هذا العصير وغادي يعجبكم ان شاء الله بزاف. هذاك المذاق ديال النعناع مع الحامض راه واحد المذاق رائع. كما قلت لكم ما بغيتوش ديروا المناضه بغيتو غير ديروا داك الماء الغازي ممكن ديروه. انا اكيد ان شاء الله هذا العصير غادي ينال الاعجاب ديالكم غير جربوه ما تردوش. ها نتوما كتشوفوا غنعمل قطع ديال الثلج صافي هكذا نعمل فيه قطع ديال الثلج وكل واحد غيجي يهز كاس ديالو وغادي ندوقو وحداكم. راني حليت صيام بواحد التمره وشويه الماء. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ديال اليوم او هذا العصير ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تعملوا جيم ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش تعملوا اشتراك باش توصلوا دائما بالجديد ديالي. وكما كنقول دائما قبلوا عليا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.